انصاري. يا بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. اقسم بالله العظيم. شنو طلع من القاع؟ يا الساحرة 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 والله. جو القاع طلعت. طلعوا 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 من تحت الارض، طلعت والله العظيم. السلام اصدقائي، كيفكم؟ رجعت لكم اليوم بمقطع جديد معكم انصاري. كيف حالكم ايها الابطال المغامرين؟ اصدقائي وحبايب قلبي، اليوم رجعت لكم منين؟ من داخل غابة الشيطان. اليوم مثل ما شفتوا بمقطع امبارح كيف الساحرة كانت عم تراقبنا. انا بعد ما رحت على البيت وتفرجت وانا عم منتج الفيديو شفت شغلات كتير صادمة، واكثر شيء صدمني مو هي وعم تطلع من ورا الشجرة، ومو هي لما طلعت من ورا المي، لا ابدا، اكثر شيء صدمني شلون طلعت من تحت الارض. شوفوا هذا الفيديو، شوفوا لي هاللقطة هي الصغيرة، انتبهوا منيح، رح ارجع اعيد لكم اياها وخلي ال zoom قريب عليها. شوفوا كيف عم تطلع من تحت الارض، معناها هذا جني ولا ساحرة ولا شو؟ بس انا الشكل اللي شفته ما بعرف هو شكل انسان او ما بعرف، المهم مخيف كثير يعني، بس بيوحي للانسان اقرب من الشيطان، عرفتوا؟ بس انه كيف طلعت من تحت الارض اكدت لي انه هي شيطان. فاليوم رح نروح نبحث على هي الساحرة انا ومعي صديقي مؤمن المصور، ونستكشف كل شيء هون ونقدر نعثر عليها ونحل هذا اللغز. هيا يا مغامرين، وصلوا لنا هذا الفيديو لل 150 الف، انتم كفو، واللي مو مشترك يضغط على زر الاحمر الاشتراك، فعل زر الجرس حتى توصلوا جميع مغامراتي. هيا بنا الى الاستكشاف، يلا. فهلا يا مغامرين، مثل ما شايفين انا وصديقي طالعين هلا باتجاه محل ما كانت تطلع عنا. شايفين هذا الطريق اللي انا ماشي فيه؟ امبارح كمان كانت تطلع من هون. انتم اغلبكم كتب لي بالتعليقات يا انصاري ببداية الفيديو كانت تطلع لي من هون، فخليك انت ايه، خليك عم تنتبه، خليك عم تنتبه حواليك. في اي لحظة طلعت ان شاء الله ما تكون هي عم تسمعنا، او يمكن اذا كانت متعامله مع الجن او هي جن فاكيد هي عارفه كل شيء عم يصير هلا، الله اعلم. فلازم نحن باي طريقه نقدر نسيطر عليها ونكمشها لهي، لانه والعلم عند الله هي لها علاقة بانقاذ اسمر. نعم. صح ولا لا؟ صح صح. هي اكبر دليل بتودينا لانقاذ اسمر. انتم شفتوا امبارح شلون انسحب صديقي لداخل النفق وباخر لحظة انقذته، والحمد لله انه ما صار. تعال تعال ننزل من هذا الطريق. يلا. يلا روح روح روح، بسم الله، سبقني سبقني. طلع القبور، شوف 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 القبور، بسم الله. هلا نحن رح ننطلق لتحت اصدقائي لاتجاه الساحرة محل ما كانت، ونشوف شو رح نستكشف. يلا. وكمان رح نستخدم الروبوت اليوم في حال نحن ما شفناها. الكاميرا الثابتة دائما بتشوف الاشياء، عرفتوا؟ هي شغلة كتير منيحة. يعني انا امبارح كل الساحرة وقت اللي طلعت بالبداية ما شفتها ابدا، الكاميرا هي اللي كانت تشوفها. بعد ما رحت على المونتاج انا عرفت كل شيء، بس لما شافها صديقي وقال لي انصاري انصاري انتبه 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 ورقدت، نحن شفناها بهديك اللحظة. فهلا رح ننزل لتحت ونشوف شو رح يصير. دعونا يا مغامرين، شغله كتير مهمة، انتبهوا حوالينا اذا هي عم تطلع بدون ما نحن نشوفها. دائما خليكم انتم منتبهين هيك حوالينا، اذا هي طلعت ما طلعت الله اعلم، نحن ما بنشوفها لانه نحن بلشانين بالتصوير. مثل ما شايفين صديقي عم يراقب وانا قاعد عم صور، فانتم ساعدونا كمان. يلا يا مغامرين، هيا بنا الى المغامرة. فهلا يا مغامرين، بعد ما اخذنا استراحة انا وصديقي، اجتني فكرة ببالي كتير رح تكون قوية، وان شاء الله ما تكون الساحرة او هذا اللي عم يلحقنا ويراقبنا انه ما يسمع الحكي اللي عم نحكيه. خليك انت منتبه حواليك. ايوه. ايه. فهلا اللي رح اعمله انه رح احط الروبوت عند الطريق التقاطع الثلاثي. هون في تقاطع ثلاثي، يعني مين ما يجي، مين ما بده يدخل على المقبرة، اي انسان بده يفوت لازم يصوروا الروبوت من جميع الجهات، ثلاث جوانب. فانا شو قلت؟ قلت لبين ما احط الروبوت هون رح اروح اعمل زيارة لصديقي اللي انا دفنته، رح اروح زوره هلا فورا على السريع، شوفه واطمن عليه، وبعدها ارجع وشوف الروبوت اذا صور شيء بيكون اعطانا دليل لمكان هذا الجن او الساحرة، ما بعرف شو بدي اسميه لحد الان. فمثل ما شايفين يا مغامرين، فهي الفكرة اجتني كتير جيدة. هلا مؤمل رح يحط الروبوت، حط الروبوت هنيك مؤمل. هلا رح فرجيكم وين رح يحطه، انتبهوا طلعوا منيح. ايه ايه شغله وحطه هون على طرف الهي مشان ما يبين، احتمال اذا حدا دخل، هو ما حدا رح يدخل على هي المقبرة، لكن في حال حدا دخل ما يسرقه. ايوه ضلك كابس كبسة طويلة عليه. فرجيني اشتغل نظامي. يلا ممتاز، حطه عندك. ايوه ايه هون بس. يا عيني عليك، خلص انا هلا بيجي بعيره وبظبطه. تعال لقلك، تعال. مثل ما شايفين يا مغامرين وين حطينا الروبوت هنيك. عود عود. هلا اللي رح نعمله انه رح نقعد هون دقيقتين، وبعد ان شاء الله رح ننطلق لحتى نزور صديقي اللي انا دفنته بايدي. كلكم اغلبكم بيعرفوه، واللي ما بيعرفوه هلا بيشوفه. فوبعدها رح ارجع لهون وشوف شو رح يصير. جاهز يا جاهزين؟ يلا هيا بينا ننطلق يا مغامرين. يلا. فيا مغامرين انتبهوا على الخطة العسكرية اللي انا عملتها. شايفين الروبوت وين حطيته؟ هلا هذا الشارع، طلعوا الشارع هيك، وهذا التقاطع الثلاثي شايفينه وراي ليكو. هذا التقاطع الثلاثي اللي اي شخص، اي انسان، اي كلب، حيوان بده يمرق، الروبوت راح يشوفه. وانا حطيت الروبوت بهذا الشكل ووجهت الكاميرا هيك. راح خليها هيك، التقاطع الثلاثي ورا، وقت اللي يجي حدا من التقاطع الثلاثي بده يفوت من هون، من هون راح يشوف كل شيء. فهذا افضل مكان انا حطيته. هلا راح شغله عن طريق الموبايل مباشر وعيره لابعد مسافة، عرفتوا؟ خليه يعني يصور اوتوماتيكي لحاله، وانا اروح ان شاء الله زور صديقي اللي انا دفنته، وبعدها ارجع وشوف اذا في شيء. في شيء ما شاف شيء راح نرجع نكمل بحث. يلا يا مغامرين استعدوا يلا. فهلا يا مغامرين مثل ما شايفين انا قاعد عم بعطي اشارة للروبوت مشان يشتغل. اطلعوا، ها اشتغل، شايفين؟ هلا نحن شو بنعمل بهالحالة؟ بنعطيه جو، انطلق. لسه ما اشتغل. ها صار جاهز، ها شايفين؟ هلا صار جاهز. راح افتح الصوت فيه وافتح كل شيء، يعني يسجل فيديو وصوت وكل شيء. شوفوا هلا شلون راح يصورها. سمعتوا الصوت؟ هي طق تبع الفيديو، معناها بدأ تصوير هو بهالطريقة هي. ممتاز 100%. بس خليني اقدر وجهه بشكل العدسة تشوف اكبر مجال لإله. هلا هيك تمام، هيك ممتاز. يلا يا مغامرين، انا هلا رح اروح وشوف صديقي اللي انا دفنته، وبعدها نرجع ونشوف ماذا حصل. هيا بنا يا ابطال. فيا مغامرين هلا نحن منطلقين باتجاهنا الى صديقي اللي انا دفنته اللي اسمه X، اغلبكم بيعرفه، تمام؟ وتركنا الروبوت ورانا هنيك مثل ما شفتوا. ان شاء الله اني اقدر صور شيء لحتى اقدر لاقي اقل دليل، يعني دليل صغير على هي الساحرة، لانه هي الساحرة والعلم عند الله راح تساعدنا بشو ان شاء الله بلقاء اسمر. ان شاء الله بلقاء اسمر. انا متاكد مليون% اني راح ترجع لنا، مو شرط هي اللي ترجعه لاسمر، لا، بس نحن اذا إيه اذا كمشناها رح نلاقي دليل قوي على رجوعه. وهلا منطلقين نحن لانه المكان كثير المسافة بعيدة محل ما انا دفنت صديقي. رح اروح هونيك شوفه، وبعد ما اعمل له زيارة لانه انا كثير بحبه، وان شاء الله بعد رح ارجع لكم ورح اشوف قبره لساته موجود ولا تكسر ولا راحت العلامة اللي انا حطيتها. يلا يا مغامرين هيا بنا ننطلق. مستعد يا صديقي؟ مستعد. هيا بنا يلا. يا الهي والله العظيم المقبرة من كتر مو كبيرة عم نتعب كثير وعم نتعذب قاعدين نحن بالمشي. شو شو شنو هذا؟ شو هاي؟ فرجيني لك عظم. شو؟ شنو يا اي والله، يا اقسم بالله عظم، عظمه عظمه. معقولة يكون مال ايش هذا؟ معقولة تبع انسان هاي؟ هي بسم الله. الله اعلم. لا لا كبه كبه كبه، بيكون فيها جراثيم. تعال. مقبرة هاي كلش تخوف، يعني ما ما ادري، خطرة كلش خطرة. اي والله مخيفة، والله العظيم مخيفة وفيها وهرة، إلها وهرة كثير. روح روح مشي. بسم الله. يلا يلا خلينا قربنا نوصل على X. يلا قربنا نوصل عند صاحبي اللي انا دفنته. يلا يا مغامرين هيا بنا. يلا لم يبقى الا القليل لحتى نوصل ان شاء الله. هذا شو يعني بينعالم؟ شلون؟ فيهن مدفونين اشخاص ولا لا؟ لك لا لا، هدول قبور. شايف هذا هداك القبر؟ والله هداك هنيك، هداك لقيت فيه صندوق. اذا انت شفته للفيديو ما بعرف. ايه هذا استكشف فيه، لقيت فيه صندوق. ايوه هذا القبر. ايه لقيت فيه صندوق وكان فيه سحر ومكتوب تفريق وما بعرف شو تفريق وهالحكي هذا. المهم ايه هدول القبور ليكم مثل ما شايفين. بسم الله. ومن شوي انت سالتني X وين دافنه؟ X وين دافنه؟ ليك تقريبا ضايل لنا شيء 200 300 متر هيك وبنوصل. يلا هيا بنا يا مغامر. تعال تعال شوف هالمكان قديش مرعب. هذا هذا اللي انا عم بمشي فيه. طلعوا يا مغامرين، رح احاول اقلب لكم الكاميرا. شوفوا طلعوا، شوفوا لهالمكان. والله مكان خطر ويخوف. طلعوا طلعوا، كله قبور حوالي، يمين يساري، القبور المفتوحة، كل شيء هون موجود. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب. بسم الله. صاري الله يرحم هاي القبور أموات تدري ليش المسلمين. تنسكن؟ شايف قديمة منذ ايه قديم. طلع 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 من ال 96، يا 1923، يعني من 100، من 1000 سنة ايه ولا 100 سنة؟ 100 سنة. 1923 كم سنة ما بعرف، اكتبوا لي انتم تحت. هلا نحن بال2000 يعني من 120 سنة، من 100 120 سنة، يعني هدول قديمين ولسه في اقدم من الستينات والسبعينات، يعني قبل ما يخلق جدي لسه. يلا يا مغامرين هيا بينا ننطلق، يلا يا ابطال. هيا بينا. هلا وصلنا مثل ما شايفين يا مغامرين، ليكم موجود هون. طلعوا، شايفين؟ هذا هو ليكو. ارفس يا مصور عشان تضلك بسويتي. هذا هو انا هون دفنته، هي تراباته شايفينهم. هذا هو صديقي الوفي اللي كل مرة رح اجي وزوره هون، كل مرة. هذا عهدا على نفسي. بس ما شاء الله ما في ريحة، مو طالعة ريحة ابدا والله. يعني بالعادة اذا بتدفن شيء صار له 3 4 ايام المفروض يطلع له ريحة، ما له ريحة ابدا، اللهم لك الحمد. هو طبعا يعني ما له علاقة بقصة مثل الميت، ما فينك تشبهه بالميت. بيقولوا الميت وقت اللي يطلع له ريحة مو منيحة بيكون عاصي رب العالمين. لا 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 ابدا، هذا الحكي ما بيعلم فيه غير رب العالمين، ما له علاقة لا بريحة ولا، بس انه يعني بيقولوا شيء منيح وقت اللي ما يكون يطلع له ريحة طيبة بيكون شيء منيح. هي للميت، للكلب وضع تاني، هذا ما له علاقة بهيك. بس انا توقعت انه بعد ما اجي لاقي ريحه قوية وريحه هي، لا الحمد لله ما في ريحه ابدا ولا في شيء. كيفك يا اكس الصغير حبيبي؟ ويلي ما شاف اكس ويلي ما بيعرفه هلا رح فرجيه اياه هون على موبايلي. هاد اكس هو كلبي الهاسكي اللي انا ربيته فترة قصيرة وبعدها تركني وراح، هو صاحبي الوحيد. فهلا رح فرجيكم اياه، خليكم معي يا مغامرين. صباح الليل يا فهلا يا مغامرين رح فرجيكم اكس اللي انا ربيته فترة، هذا هو. على شغله ثانية اكس، صباح الخير لك، تعال هون، تعال لك، تعال تعال. شايفينه ما احلاه؟ هذا هو اللي انا دافنه هون. يا عمري والله اشتقت له وحياة، اشتقت له، كنت حابب يكبر يغامر معي. سبحان الله. شايفينه لساته بوبو. اسمعوا، انا عمري شهرين، انا بوبو صغير، لهم بعد شهرين بصير بروح على المغامرات. كان عندي امل كبير انه دائما اقول لهم للمتابعين، اقول لهم انه انا صغير وبعد شهرين رح صير روح معك على المغامرات. ما كمل معي 3 ايام وتركني وراح. احبك يا اكس، بدي ابعث له بوسه. هون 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 هون، هي على قبره، يلا وهي طين، يلا يا رب. هلا يا مغامرين رح ننطلق ونرجع ونستكشف ونشوف شو صار بالنسبة لموضوع الساحرة والروبوت. هيا بنا يا أبطال، يلا يلا. هلا الصراحة كثير تعبنا. شبك مو؟ والله تعبت شوي. يلا روح روح انطلق، تعال. فهلا نحن رجعنا من عند الكلب مثل ما شفتوا انتم هنيك شلون الموقف. ان شاء الله الله يرحمه والله يعوضه خير. الحمد لله الحمد لله. الله يعوضه خيره. لا غيره ما عاد اشتري، ما لا اشتري غيره، مستحيل. غيره ماني مقرر ابدا اني اشتري. والله يا حرام قهر. فالحمد لله خلص نصيبي، ما تهنيت فيه 3 ايام وفجأة مات، يعني هذا عمره. اي والله الحمد لله. الله يعافيك. لا لا سامع سامع. اسمع اسمع اسمع. بتعرفوا انا وين واقف؟ والله العظيم هذا المثلث، مثلث شو؟ مثلث الشيطان. مثلث الشيطان، لهلا متذكرة، هذا مثلث الشيطان مثل ما شايفين. روح روح خلينا نطلع لعند الروبوت ونشوف شو صار هنيك. روح خلينا نقول يا رب ان شاء الله يكون لقطنا شيء، بس دليل، دليل واحد دليل بس على الساحرة ان شاء الله نلقاها. إيه؟ ونرجع صديقنا اسمر ان شاء الله. يا رب اذا رجعناه بنصير 3 موجودين، غير نخرب شو؟ ام الدنيا والشياطين. نخرب الدنيا والشياطين. يلا يا مغامرين هيا بنا. فهلا يا مغامرين نحن رجعنا، والله كثير جد كثير كثير تعب. هلا رجعنا لمكان الروبوت لحتى نشوف ماذا حصل. ان شاء الله يكون صور شيء الروبوت، يا رب اني اقدر اكون لقطت اي شيء. شوف انت استكشف لنشوف. شوفوا شوف يا طلع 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 طلعوا البسس وحياة الله. شو؟ شو؟ قول والله العظيم. والله العظيم. يا اقسم بالله العظيم وينه؟ هذول من قلبهن الحجارات. يا والله العظيم شو هاد طلعوا؟ لا كان من قلبهن. اقسم بالله العظيم هون كان الروبوت وحياة المصحف. وين كان؟ هون هون. بسم الله الرحمن الرحيم. هون وحياة المصحف هون، ليكو مكانه. يا دور دور، معقولة حدا اخذه من، معقولة حدا اخذه من الناس؟ بسم الله الرحمن الرحيم، معقولة حدا اخذه؟ الله اكبر، وينه؟ يا معقول الساحرة انصاري؟ بسم الله الرحمن الرحيم، دور دور بالله لشوف دور. عمو وين راح؟ طب شلون الساحرة اخذته؟ وينه؟ وين تبعنا المكان ما حدا. لا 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 انا بتوقع انه حدا اخذه، بس انا حاطه بشكل مموه مستحيل حدا يشوفه. يا الله لعم شو هالقصة؟ يا بسم الله وين؟ اجتني فكرة، جتني فكرة. لك ما انا هو عم يصور عندي هون، خليني اشوف شو سوى. يلا يلا رح شوف شو صور هون ومين اللي اخذه. انا بتوقع انه حدا من اللي اجى زار هون المقبرة اخذه وراح يمكن. شو هسه بالتصوير نشوفه؟ هلا هلا بنشوفه، يلا رح نشوفه بالتصوير ونرجع لكم يا مغامرين. يلا فهلا يا مغامرين، مثل ما شايفين انا فتحت الجهاز ورح شوف شو صور هون. في فيديو واحد بس هذا اللي مصور، قديش مدته؟ اوه يا الهي قديش مدته طويلة. هذا الروبوت قدم بس المختصر طلع عندنا، خلينا نشوف هالشالة. ما في شيء، ليكو لساته موجود. ليكو الروبوت مثل ما هو، اطلعوا عليه شايفين؟ ما في شيء، الامور تمام. فصلت هي فصلته، راح ارجع شغله. طلعوا بهالشكل، شوفوا لسه ما في شيء ولا مبين شيء، الامور تمام. محطوط الروبوت وما في شيء. خليني احاول يا اقسم بالله العظيم تحرك وحياة الله. طلعوا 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 وحياة المصحف تحرك، طلعوا طلعوا. تحرك، اجى يتحرك لحاله لحاله تحرك. يا بسم الله الرحمن الرحيم، هون تحرك. ايه دقيقة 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 خلينا نشوف شو هاد. بسم الله هون تحرك. خلينا نقرب لقدام شوي نشوف. فلحد الآن مو مبين شيء، هلا قاعدين عم نطلع ما في شيء. أنا مو شايف زيادة من المنظارات، ما عم شوف. أنصاري يا بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، اقسم بالله العظيم. شنو هذا طلع من القاع؟ يا الساحرة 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 والله جو القاع طلعت. طلعوا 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 من تحت الأرض طلعت والله العظيم. طلعوا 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 بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله أكبر. يا بسم الله الرحمن الرحيم وحياة الله. يا والله العظيم شلون طلعت اقسم بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا شالته للروبوت وحياة المصحف شالته. شوفوا طلعوا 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 الساحرة شالته وحياة المصحف شالته. الله اكبر. بعد ما يعني صدق كذب هاي، وين كل شيء، وين كل شيء ساحرة؟ وين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. معناها اجت لهذا المكان والله العظيم. انتبه، خلينا نطفي يا طفي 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 الموبايل. هلا انا بحط لكم اللقطة كلها هون بالمونتاج، انتم بتشوفوها. هلا لازم نطلع لهديك الجهة بسرعة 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 يا صديقي، يلا خلينا نطلع، يلا يا مغامرين، يلا يلا. فهلا يا مغامرين مثل ما شفتوا نحن انتهينا من المقبرة وطلعنا بخسارة كبيرة الصراحة اللي هي الروبوت. بدي ارجع ادور عليه وابحث عنه، فانا قلت ما في غير طريقه واحدة اني ارجع اتواصل مع الساحرة، بتعرفوها الساحرة تبعي، وان شاء الله ترجع ترد علي، هي زعلانة مني لانه انا اتهمتها بالكذب. فيا مغامرين انا وين موجود هلا؟ فرجيهم يا مصور. هلا موجود داخل اكبر منزل مسكون، هذا رح نستكشفه ان شاء الله بالايام القادمة. الكل يشترك بالقناة ويفعل الجرس مشان يشوف الاحداث اللي رح تصير جديدة ومرعبه. هذا منزل جدا كبير وضخم ومسكون من سنين بعيدة وما فيه اي انسان، ما فيه غير الجان والشياطين. فنحن قبل ما يصير المغرب ويصير الليل رح نطلع من هون، وبالايام القادمة رح نجي ونستكشفه لانه شفناه بالصدفة. الى اللقاء يا مغامرين، سلام.